يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله راح تكون كاسات التشيز كيك. وصفة التشيز كيك اليوم إن شاء الله راح أعملها بثلاث نكهات، وإن شاء الله راح نعملها بطريقة راح تحبوها. طبعا هاي الوصفة من الوصفات المميزة، ممكن تعملوها في أي مناسبة من مناسباتكم. بتمنى إنها تعجبكم، تابعوها وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نعمله، رح نحضر للبسكوت. رح نحتاج بسكوت الدايجستيف، وأكيد ممكن تستخدموا أي نوع بسكوت نخالي أنتو بدكم إياه. كمية البسكوت اللي استخدمتها هون هي 300 جرام. رح استخدم الفرامة حتى أطحنه كثير منيح، ولازم يكون عنا هون البسكوت ناعم. رح نحتاج هون 100 جرام من الزبدة، تساوي عندي نص كاس، ولازم تكون عنا هون الزبدة سائلة. خلطتهم كثير منيح مع بعض. برجع هون بقلب البسكوت، ورح أنزل هون 3/4 الكمية. حاولوا تفكوا البسكوت هون كثير منيح. وبصحن ثاني هون رح أحط تقريبا كمية بسيطة من البسكوت، 5 ملعقة كبار، ورح أنزل فوقيهم 4 ملعقة كبار من بسكوت اللوتس، لأن هون رح أعمل تشيز كيك بنكهة اللوتس. بخلطهم كثير منيح. طبعا هون بسكوت اللوتس أنا طحنته من غير زبدة. بالنسبة للطبقة الثانية هون رح نحتاج 400 جرام من الجبنة. الجبنة اللي أنا استخدمتها هون هي جبنة كريمي. إذا حبيتوا تستخدموا من الجبنة المالحة بتحطوا معلقة واحدة، بتعطي نكهة كثير طيبة للتشيز كيك. راح أخلط الجبنة هون كثير منيح، وراح أحاول هون أنعمها. طبعا لازم تنعموا الجبنة حتى ما تغلبكم أثناء الخفق. راح أرجع هون أنزل الأطراف، وبرجع بقلبهم. طبعا هون راح أورجيكم القوام الجبنة كيف بيكون عنا. لازم تكون عنا ناعمة. هيك عندي الجبنة تمام. راح أنزل هون بقية المطيبات. طبعا لازم تنزلوا هون الأطراف حتى تعرفوا تخلطوها. وراح أحط هون كاس من الكريمة. طبعا الكريمة اللي استخدمتها هي كريمة حلويات. راح نحتاج علبة من القشطة، استخدمت هون الجيمر. وراح نحتاج نص علبة من الحليب المكثف المحلى، ممكن تستخدموا أي نوع. وأكيد هون راح أحط الفانيلا، بتعطي نكهة كثير طيبة. هون راح أخفقهم. الخفق في البداية بيكون عندي على سرعة واطية، بعديها من على السرعة. رح أحكي ملاحظة مهمة بالنسبة لمقدار الكريم الموجود عندي في الفيديو، هو لا مقداره نص، بس أنا هون ذكرت مقدار واحد لأنه رح أعمل كمية كبيرة. هيك عندي قوام الجبنة كثير ممتاز. بالنسبة هون لكاسات التقديم، ممكن تختاروا أي نوع كاسات أنتو بدكم إياها، بس المهم إنها تكون كاسات صغيرة لأنها بتعمل كمية منيحة. رح أوزع هون البسكوت. رح أحط تقريبا معلقتين صغار مليانات من البسكوت. البسكوت هون بيعطي طعم كثير طيب لكاسات التشيز كيك. طبعا هون لازم ترتبوا البسكوت بهاي الطريقة، ما تشدوا عليه كثير حتى انها ما تكسى معكم طبقة البسكوت، فقط ترتيب. رح احط هون الكريمة. طبعا استخدمت كيس الحلواني. لما تيجوا تنزلوا الكريمة، بتحاولوا انه يكون معكم طرف كيس الحلواني جوا الكريمة حتى انها ما تعمل معكم طبقات. بالنسبة للتزيين هون، طبعا بتزينوا بالطريقة اللي انتو بدكم اياها، وبتختاروا النكهة اللي انتو بدكم اياها. انا هون استخدمت البلوبري، وراح استخدم كمان هون الروزبري. ممكن تستخدموا زي ما حكيت لكم اي نكهة. اذا مش متوفرات عندكم، طبعا هاي الصلصات هي جاهزة، ممكن تستخدموا اي نوع جيلي انتو بدكم اياه. لازم تتأكدوا في البداية إنه طبقة التشيز كيك يعني جامدة معكم، وبعديها بتنزلوا الجيلي البارد. يعني بتعملوه على جنب، أول ما يبرد معكم بتنزلوه شوي شوي فوق طبقة الكريمة. هيك عندي الكاسات بعد ما جهزتها بدخلها الثلاجة. وهلا هون رح أحضر لتشيز كيك بنكهة اللوتس. رح أوزع البسكوت اللي خلطته في البداية مع بسكوت اللوتس، برتبه. لازم يترتب بهاي الطريقة زي ما حكيت لكم حتى انها ما تكسى معكم طبقة البسكوت. بالنسبة للكريمة هون رح انزل فوقيها 3 ملاعق كبار من زبدة اللوتس. طبعا هون ذوبتهم في الميكروويف، تركتهم على جنب حتى بردوا معي شوي، وبعديها نزلتهم فوق الكريمة. ما تنزلوا الزبدة فوق الكريمة وهي سخنة حتى انها ما تبرغل معكم. نفس الشي هون لازم يكون عنا طرف الكيس جوا الكريمة حتى انها ما تعمل معكم طبقات. آخر إشي هون رح أزين بزبدة اللوتس. هون أنا كمان ذوبتها مع الزيت النباتي حتى وقت لما تجمد معكم إنها ما تكسى طبقة زبدة اللوتس. تقريبا هون حطيت 3 ملاعق كبار من زبدة اللوتس مع معلقة كبيرة من الزيت النباتي. وآخر إشي زينتهم بالبسكوت المطحون.
طبعا هيك الكاسات جاهزة، بدخلهم الثلاجة حتى يجمدوا معي وبعديها بقدمهم. ما شاء الله الطعم جدا شهي. طبعا هاي الوصفة من الوصفات جدا مميزة لكاسات التشيز كيك، بنعملها من غير جلاتين. إذا حبيتوا تعملوا منها كمية كثير منيحة بتخلوها بالثلاجة. طبعا ما بتحطوا عليها التزيين، التزيين بتحطوه وقت التقديم. وهي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس، ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.